زقفوا له بقى. ما تحكي، ما تحكي انت، زقفوا له. دخولك بس عاطي، الباقي كله حلو. برافو برافو برافو، ما تقلي شيء خيي، بس عم بقول لك برافو. شو بدك احلى من هيك؟ شو بدك تقول؟ بس خلص هي 6 ايقاعات مقسوم اول شيء، ايه، و accompagnement جيتارات، وكنت عم بعدهم براسي وعتلان هم اخذ ال tonalité برا، وفتت برا. يعني هذا الكل اللي كنت خايفان منه. بس ليه فايت معي بالانسانية؟ مبين وفت برا، بس عم اقول لك all in all المغنى اجمل ما غنيته لليوم انت. ومرتاح، مرتاح راقد شوي هون. معلم يعني جد برافو عليك. انا ما بتوقع بيطلع منك هيك مغنى، ما بتوقع بيطلع منك هيك شيء. برافو. فكرتك جيت تتسلى هيك تعمل كراكوز. برافو.